هاي سلام هميت خنو سلام دهم أنا سلامي زابير مسكن همزة أنا سلام لا هو ده ما سلام تلونا كل جزء مني تأيو أو تيك توك تاي حدش تقرني تديف أمالينا ناي ملي أبال زخنت قال نستيت إيرتراويت از كل مريقنا از كله انكو عدس ولا كميلنا عللينا عنجوتي ناس انتهى يوم غينو اسكناش نسمع يو ناي حق اليوم تفلاليو اتوانا فتنا خاسي ناي زوقات زوقات ازي حسس انت اختغورا ما انت اللي ديا ختغورا وعقديا ختغورا حرقص ديا ولا بزخنا بزعبا ولا خنتيف ديا ختغورا دحراي حابيرنا غنريو حزقن شير سبسكرايب كومنت كي جبركم كي تحلفوا من ما يخفوا لنا حواتي نتقور لي حاجه زدما ازي مسكن اذا فيديو دما اسكع موداتا رأيوا بتاع متقام مخر اللو موداتا بفلاي ندق انستيو احواتي مالتيو نقصلنا زاناينش نش فيديو أفتمي بتعمي إذا فكرك بتعمي إذا هور علك حاضني إخانعي كل جزون بتعمي إذا حبني لك شح عملت كنت نبر اللي إذا دالي عم بس إخانعي كل جزء آخر عتيه بآخر نأخذ ولدت ما هتأنت بارخ كيروسي بتعمي إذا فتوك ما هتأنكي بارخ كينكي إذا قالت زم سمعخو لبي تتنكفه مريق يوم نيره نسو خاب تجراي نكندا خاتنا بأمو نبرا فقري هوت كستماقرو مريق يوم نيره مريق يوم نساون هبتومي إلى توكيد أنيرا جن فقرته خليفه حلف ذهب منكم بعدي وسقابت مالي يكات عنيره سقابت مالي بزحنا قريب النيره هاي مسي سري زبالك يوم حالته قالت بكله خيدو يا أنا يصبى يزلهو كله بوشتي دحان كله سلام النابلكو يخيد يزلهو أنا ستيل نعوبة جهم تزاربو هذا نقري كبر ستيل جيب بوستي قبر له تاي مالتيو أنا كوس حفراتي ياكو أنا خبراتي نفلور الكاس دوي الكاس بيت خاطقت تاي مالتي بزغونه نسو لومي مس مقادلتو خوينو بسأيتي بمبال فيديو خزرقح انكولو نساخا خمزة ريواز لكم بانديرا ملي حزا ملي معري كتبل جميرا الله اتفقري فحفاحي لله نسو مس بسأيتو نسا مس بسأتا أبمود أتا خبلو زدلي تقارو وطخم دي مدلو قالنا أبدلا من يتأليمو من يتأليما زمر كاير تزار أخيونسي بقى أين سكفهم أين سكفهم حلو كدا ذكرنا أين سكفهم قداي تعاد لهم يردن جن أي بصحن أم بنقد تعرف الله نش خمس الرقم كم زي تساخ لهم جالس الله أذن لك عندنا تجارخ أنت يلا الله بعل قال قالوا لا من يمزلوا أنا يقصل شما قم في زد يمزلوا لا أنت يلا الله أسك سمعوا ونساتنون وعقات شني فنين زي مسلاق زرو نسمع ينسك بصدي أفليتك ديو بصولو بيت سوا فاليتن كله معرف تفتن بقونات هو أشبر مزرعة قدرني مرة قدرني نا أنا إذا كوين أخذت لأني إذا حاجة شمر بقونات لك تزيا شمر أنا بقى تايخ جبر قالي أملاخ تايجري أشمر كميدي حفتويني حفتويني جن لو مستفز ندل نزيد مثلي خليفك كتبين خالت كتحزئت لزين أتذنب قربي لو أتذكر لو عين قريب مني وضح حدث طبعا خذيت حزي يدك وراها تسكبتوا لي بعد خند حزيو توصل ما عندهم هاللخ عندها ما هاللخ بقبلوا ليه واحد خشوا بسرو أنا خلنا عبيد السرح وخطاري وخبرات لما تأيبنا ما تقر شيء للي لخبت تأيبن أي حشي جوت أي سمع بيت خرستياننا
صاوي وي تديف عملاي دامو لزيا تديف عملاي لزيا وي تطعود السبيتي تعيت لي يركب هلك أول دي بيت كرسان خيري سامعهم مانيكم طعمي نخرج بيت خسر بقول لك اسمع يا تيك توك سمع خيط فتي نعطي قرب اسمع عن بسرعة يزارب ده تيك توك ترى يفلت المريم بسلامة ويا نص ساعة عقاتي له الخما خمس جبل خمس جبل عشان نفن وعقاتي عشان نفنني هو تحفش جن دفع عف منقو فقراتي تقطع جنسي لمن تعيسب بمحورة ميديا دي بزخانة تفالي تخص نام محورة ميديا زي موسعيو بزعبة والكهي وتقع بزعبة فقرخة أو اشتك خوانني كنزي دحراوز إخايو قال حما خقاتم خلص ما صاوت السبيخات تخون مسحق السبيخات تخون كأوخا أتنوالدون خمزي بأسوي مثل لا مخمات خلصي لمن تايخن تسع ساعة لمن تايخن مزمور غير خنا أملاخ تشاوتا خطف قرا خلخن أملاخ ينبري مستبعال سخن أملاخ له مالت ديو حززا قالسي لو أنا تايل بحال زي مزمور غير نصرا تشفينا اغزابير تبلغني انا يسحقك ويك اي ጭፍራ ፍቅሪ መንገደይ አይደክ ምን ገና አየ መንገደይ ገለታት بحتاويت هيوان እንታይ ድኹን ዛዓነቱ ሽም ቀይረን يسع ساعه በቃ خنزي እዙይ ቁስልኻ ምሕባእ ማለት እዩ እንድሕር ጥልመት ገለ አይ ለጋጥመክን ኮይኑ ካብ ማሕበራዊ ሚድያ ኤሊ ይልኽን هيوتكم ختدام زاخت فتنا لكن مركز كم زي حايل هلخيكو محورا ميديا خمزي عينت مرأيسي وي صلتنيا ممثال وي كا خمزي ليتو غدا خمسيلخا مشفار قال ازوي عرس خامش واديو عرس خامش واد انت عرس خات شود خين خا كتتنكري تخلل عرس خا ختدام زاي تخلل مزمور يتسمع ويلي اي تتحقوسا ويلي نبي تخرسيان اي تخدا يكون خيل بللخو ግን بوشتخ كخونيو مجمريا عرسخ مدماص كلنيو عرسخ تدامت خين خا خاو زملسي ملسخ خاو زواጭዋጭ ናይ محبراዊ ميديا رحق إلخا እዩ كخونيو أداميسكا ጠንኪርካ እንድሕር መጺኻ ጸገም ይውሉን ተለይ ኮይኑ መልሰይ መልስኻ ክትምልስ ክትተሃላለኽ عرسخ ኢኻ ትስእኖ ኣብ ዓለምሲ ኣብ ጉዕዞ ህይወትካ مفكار مفللاي متللا بخقاطم يو زي امينكا عرسخا مصناعيو عرسخا فتشكا متنكاريو مبركس لا محاورا ميديا دخمتخا زي مرأي دخمتخا اندحريو سب كافتي زصنانعكا اتي زدهلكا يزبصح زي خنردنينا انا محاورا ميديا لذي فقرنا بوشت كخوني او كل نغرنا وشت نوعاتنا ندغخنا وصي يبلنا اب غزي ودقتنا مالتي مبركس مزمور لا اخا كلمه زي سيلكاي تدي فما يقنع اخا فقر جمير ديو ولا تاي بسيتيلو حيز مصيل فيديو درزرو نخلاتكم يقنعكم ببزل تسنايناكم كورات حواتي እና ንዘዳመጽኩምኒ የغنيلي ቤተሰብ ዘይኮንኩም ድማ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ንትኾኑ ብትሕትና ይሓትት ቤተሰብ ዝኾንኩም ድማ የغنيلي ክብረት ያበለይ ተሰናይናኹም بحلم لي تخاف حمس حلم لي ذيك فتح علي بسمر لي تحسب لبي شنبلوي صار لي فقروا الرسعة زوزو علي أزيم نحن عايز عبالي